سلام، واش رايكم كون نديروا البراونيز؟ ولكن البراونيز تاع هاد المرة ساهلين ماهلين، غير بالملعقه فقط، باش نسهلوا على رواحنا الوصفة ونطبقوها وتجينا ناجحة بحول الله، وتشوفوا تفاصيلها مع بعض الملاحظات باش تنجحوا فيها. هنا كاول مرحلة عندي 100 غرام تاع شوكولا سوداء مع 50 غرام تاع شوكولا بالحليب مع 3 ملاعق تاع مارغرين. هنا عندي 3 حبات تاع بيض مع 5 ملاعق تاع سكر، ونخلطوهم بهذا الشكل بالخلاط الكهربائي كما راكم تشوفوا. ما نخلطوش تيولي موس بزاف، ولكن غير يخفف معنا شوية. هنا بعد ما ذوبنا الخليط تاعنا تاع الشوكولا اللي هو طابلت سوداء ونص طابلت بالحليب في ال micro-ondes بهذا الشكل، نجيبوا ملعقة تاع كاكاو، راكم تشوفوا في المقادير قدامكم. هنا نزيدو نفرغوا داك الخليط بعد ما تفالي شوية الخليط تاع الشوكولا اللي ذوبناه مع الزبدة 3 ملاعق، ونخلطوه بال fouet خليط تاعنا كامل. ما ننسوش في الاول نديروا رشه تاع ملح. هذه هي اخر مرحلة، هي الفرينة. طبعا نعرفوا البراونيز ما فيش لا طلع على la vanille، نعتمدوا على الشوكولا، ذوق الشوكولا. هنا درت 4 ملاعق ماشي معمرين. هنا لاحظوا معايا الملاحظة هذه، ونخلطوا مليح. هنا بعد ما خلطنا الخليط تاعنا نجيبوا صينية. هنا الصينية الطول تاعها عندنا 30 سنتيم في الطول و20 في العرض، يعني مستطيل، ما يكونش كبير بزاف باش يجيكم البراونيز تاعكم مليح. هنا درت له المارغرين ودهنتها بالفارينه، غرشيتها بالفارينه. هنا ممكن ديروا papier cuisson كيساعدكم خير وخير. هنا نيطالو كامل الخليط تاعنا، نديروا قطعه تاع الجوز ولا قرقاع بهذا الشكل، ومن بعد نزيدو تاني قطعه تاع الشوكولا اللي موجودة معاكم. انا كانت موجودة معايا شوية تاع الشوكولا درتها هنا، وندخلوا البراونيز تاعنا يطيب. هنا مده الطياب مهمة جدا. هنا انا درتها 20 دقيقة، يعني ممكن كنت نخليه اقل من 20 دقيقة باش يجيني طايب خير وخير. ممكن 18 دقيقة وتراقبوه. درتها في الرف الفوقاني، ما درتهاش في الوسط، ما درتلهاش تحتها، وشعلت لها غير من تحت فقط، درتها كامل الفوق حتى ينشف كما راكم تشوفوا. ممكن 18 دقيقة يكفيه ويكون طايب معكم، ما تحسوا باللي راه طري شوية، ولكن هذاك هو الطياب تاعه باش ما ينشف لكمش. هنا قطعوا قطع كما تبغوا. وهنا درت لمسه تاع التزيين، درت بالشوكولا à tartiner هذه تاع البندق كيما هكا، زدتها بنه على بنه، وتقدموها ان شاء الله يفرحوا بها افراد كالعائله في كامل المناسبات. ممكن تحطوها وتحمر لكم وجوهكم، اكيد يستمتعوا بها افراد العائلة ان شاء الله. طبقوا كامل ملاحظات البراونيز وينجح معاكم. نقول لكم تهلاو في رواحكم، قارعوني في فيديوهات قادمة، وسلام.